السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد فرج. درس اليوم إن شاء الله درس أعتقد إن في ناس كتير منتظرينه، الناس اللي هي شغالة في تصميم المنتجات والعبوات. أنا هتكلم دلوقتي على طريقتي أنا في الشغل. يعني أنا لما باجي أشتغل على ملف أو الشركة عندي قالت لي مثلا إحنا عاوزين نشتغل أو عاوزين نعمل بوكس، فالبوكس ده أنا بشتغل عليه إزاي وبنظم ملفاتي إزاي وبتأكد من شغلي أسيفه إزاي وكل حاجة بعملها إزاي. ده اللي هنشرحه إن شاء الله في الدرس ده من أول ما أستلم الدايكات. أنا مش هشرح الدايكات، يعني مش هشرح إن أنا عملت الدايكات إزاي مثلا أو كده، دي في دروس مستقلة مع نفسها. بس أنا هتكلم عن طريقة العمل. طريقة العمل إن أنا بيجيلي دايكات زي اللي موجود قدامك على الشاشة. الدايكات اللي موجود قدامك ده طبعا بيكون المفروض إن أنت واخد مقاساته أو مقاساته بتكون جاية لك من العميل. طريقة انك تتأكد ان ده القط بيقفل كويس او مش كويس ده مرحلة اولية، احنا قلنا شرحنا فيها بعض الفيديوهات وان شاء الله بنكمل فيها فيديوهات تانية، بس احنا بنتكلم على ما بعد ان انا استلمت الدايكات. طيب تمام، الدايكات اللي قدامي ده انا اقدر استخدمه عشان اتأكد وانا بقفله ان شغلي مظبوط. تستخدم برنامج من اتنين، يا اسكو يا اي سي 3 دي. طيب ايهما افضل؟ كل واحد طبعا له اختلاف عن التاني. وبما ان اسكو متاح لحد 22 طبعا موجود على الجروب عندنا على التليجرام، فيفضل انك بتستخدم اسكو بدال هتشتغل على تصميم الكراتين، يعني خصوصا ان احنا بعد كده نقدر نصدره لكيشوت، ونشوف ان شاء الله في دورات تانية ازاي نصدره للكيشوت وازاي نطلع شكل كويس يقدر نقنع العميل ان شغلنا مظبوط ويشوفه على درجة يعني من الواقعية بتخليه طبعا ان هو يغير رأيه، او بمعنى اصح بتقدر تخليه يقدر ياخد القرار السليم او تقنعه بوجهة نظرك في التصميم، لان بيختلف كتير جدا. ما علينا، انا دلوقتي عندي الدايكات اللي قدامي عشان استخدمه على برنامج زي اسكو، فانا بضطر ان انا طبعا تسطيب اسكو مشروح برضو في فيديو. المهم ان انا بخش على قائمة ويندو وباجي على اسكو هنا وبختار بقى القائمة اللي انا هعملها اسمها شو. هنا شايف هنا اسمها شو فلود ويندو اللي اختصارها الت كنترول واحد. انا طبعا طلعتها قبل كده وجبتها هنا عندي هنا اهي. القائمة اللي قدامي ديت فيها قط وكريز. القط عندي اللي هو اللون الاسود، اي حاجة البرنامج بيقول لي اي حاجة باللون الاسود هيتعمل لها قط، هتتحذف او هتتقص. اي حاجة باللون الاحمر دي اللي هيعمل لها طي. فبالتالي التصميم اللي قدامي انا لازم امشي على هذا النمط، ان انا اي حاجة هيتعمل لها قط، وطبعا اللي هيتعمل له كله قط اللي هو الفريم الخارجي ده كله كده هيتعمل له قط، واللي هيتعمل له كريز اي حاجة موجودة جوه. فانا دلوقتي لما اعلم على اللون ده طبعا عشان ابدا اعلم على كل الالوان من قائمة سيم، وبعد كده اقول له اعمل لي في الكلر، اعمل لي يعني سيم، يعني احدد لي نفس اللون اللي موجود اللي انا عامل عليه سيلكت في الكلر معمول له فيل او ستروك. انت هشوف انت عامل ستروك ولا فيل، احنا عاملين ستروك فبنعمل ستروك، فهو بيحدد لي كل الاسود اللي موجود قدامك ده، وبضطر ان انا ادي له قط هنا. ونفس النظام بعلم اللون الاحمر اعمل سيلكت عليه تحديد، وبعد كده اجي من قائمه سيلكت واقول له سيم، وبعد كده اختار ستروك كلر. بعد كده اختار ستروك كلر، فبيحدد لي كل الالوان الحمراء اللي انت شايفها هنا، وبعد كده اقول له كريس. طيب بعد كده انا بعمل ايه؟ السهم الاحمر اللي هو فيه النقطه البيضاء والنقطه الحمراء ده، السهم ده لو ضغطت عليه بيعمل لي سيلكت على الكل، على الحاجات اللي واخده قط والحاجات اللي واخده كريس. طيب بعد كده بعمل شيك. لما بعمل شيك وبقول لي مفيش اي مشاكل موجوده، يبقى انا كده خلاص التصميم عندي كويس. لو قال لي مشاكل بيعمل لي نظام علامه على المشكله، وبعمل زوم عليها وببدا ان انا اعمل لها تصليح. طبعا الحاجات دي هتقابلك في بعض الدايكاتات المختلفة حسب كل دايكات وانت عملته فيكم مشكلة ولا لا. فيستحسن وانت بترسم الدايكات تستخدم او تستخدم بعض البرامج الخاصة بتصميم الدايكات. احنا شارحين بعض الدروس اللي ممكن تستفاد منها وتحطك على اول الطريق. بالنسبة للارتسكاد احنا ان شاء الله هنبدأ ناخد في بعض الدروس ونشوف ازاي تقدر تعمل عليه دايكات وتقدر انك تصدره وتستخدمه. طيب انا دلوقتي الشغل بتاعي تمام، فانا بعمل له فلوت. طيب انا ما بعمل فلوت بيطلع لي القائمه اللي قدامي ديت، ودي معناها ان الشغل بتاعي مظبوط. اللون اللي هو اللي قدامي ده اللي هو السيان اللي قدامي ده او الماجنتا، اللون الماجنتا اللي قدامي ده انا بختار انا القاعده بتاعتي هتكون موجوده على الارض، يعني البوكس ده هيقعد ازاي. فاكيد البوكس اللي قدامي ده هيقعد
بتحت، يعني هيكون على القاعده بتاعته من تحت، فانا بعمل لها سيلكت. طيب بعد كده ببدا اعمل كونتينيو واختار نوع الورق اللي عندي حسب ما انا شايف الورق اللي عندي. فانا اعتقد ان البوكس اللي انا شغال عليه، يعني انا عارف طبعا هو هيكون كام، يا اما بتبقى انت عارف المقاس، يكون عندك عينات، اي حاجه الحاجات ديت. اعتقد انه ممكن يعمل له 35، فهعمل التالي، فالاقي ان حجمه هيكون بالشكل ده. ممكن لو انت شايف ان الحجم بتاعه مش واقعي شويه، يعني بالنسبه لشغلك انت شايفه انه اكبر من كده، بتعمل باك، واعتقد ممكن يكون عندي 45، لان هنا عندك هنا من 75، يبدأ من 75 هنا، يعني ممكن انا اعتقد ان هو كده كويس، يعني السمك بتاعه كده كويس. طيب انا دلوقتي عايز اقفل الصندوق بتاعي. الصندوق بتاعي يعني انت ممكن تقفله ويكون كل التقفيله بتاعته 90، واحيانا بعض الصناديق ما ينفعش تقفلها تسعينات، يعني ما ينفعش تكون زي زاويه قايمه، يعني ما ينفعش تكون زاويه قايمه، بتضطر انك احيانا تخلي الزاويه 30 25 91 على حسب الشكل اللي قدامك. فاحنا على العموم هنعمل سيلكت اول فلويد لاينز عشان نبدا ان احنا نحدد كل اللاينز اللي موجوده هنا بالطريقه دي، وبنديها 90 درجه كشكل مبدئي نشوف هل فعلا هيتقفل صح ولا لا. لو اتقفل معانا السطح بالشكل ده خلاص يبقى البوكس معانا مظبوط. لو ما اتقفلش صح فبنضطر ان احنا نعدل يدوي. فانا باجي هنا مثلا على ده وافتحه كده عشان اشوف ان هو متقفل صح ولا لا. تمام، الشغل عندي تمام متقفل صح، مفيش مشكلة. ارجع ده تاني لزاوية 90. فانا عندي كده البوكس تمام. لو انا اعمل كونتينيو هبص ان هو بيقول لي انت محتاج يكون يعني الرؤية بتاعت الصندوق في اي اتجاه، فانا بخليها على 0، مش محتاج اتجاه معين بالطريقة ديت. وبعد كده ابدأ اعمل سيف اس. اجي على الملف بتاعي اللي احنا هنشتغل عليه، وليكن على الديسكتوب، وننشئ ملف جديد بالطريقة ديت ونسميه مثلا ديزاين. انت بسميه اسم الملف بتاعك الخاص. وبعد كده ابدأ ان انا اقول له مثلا ان ده ال 3 دي الخاص بيا 3 دي، ونسيبه برضو نظام ضيقات مفيش مشكلة، او حسب ما انت عاوز تسميه، واعمل له سيف. خلاص دلوقتي انا لو دخلت على قائمة الاستديو هنا، او بجيبها من قائمة ويندو وبعد كده اخش على اسكو واختار عندي الاستديو ديزاينر. طبعا هو هنا هايد لانه انا اصلا ظهره هنا، فبالتالي بيظهر معايا بالشكل اللي انت ملاحظه ده. بعد كده ابدا ان انا عاوز اجيب التصميم عليه. طيب مرحله التصميم انت بتكون مجهز التصميم بتاعك. انا مجهز التصميم بتاعي، يعني انا التصميم جاهز مش حد اصمم. بس انت دلوقتي طبعا الداي كات ده جاهز، اي حاجه بتعملها هنا بتظهر عندك هنا في الاستديو. طيب بعد كده لازم تسيف بقى، لازم تسيف الشغل ده، يعني المرحله قبل ما تبدا تصميم تسيف الملف اللي قدامك ده اللي هو داي كات، بتعمل كده سيف از، وبعد كده تخش على الملف بتاعك اللي هنا، وبعد كده تقول له مثلا ده هيكون الديزاين بتاعي اللي انا هشتغل عليه، او بتسميه مثلا اي حاجه حسب التصميم بتاعك، يعني حسب اسم التصميم بتاعك او ارت وورك، اي حاجه انت عايز تسميها. بعد كده اقول له سيف، وبعد كده يعني الاوبشن اللي موجود قدامك ده ما فيش مشكله. اوكي تمام. تعالوا بقى هنشوف بعد كده المرحله ان انا اجيب التصميم وابدا ان انا احط التصميم هنا. طيب ده الملف النهائي اللي انا اشتغلت عليه اصلا وموجود. انا هاخد التصميم من هنا عشان نحطه في الملف اللي احنا شغالين عليه، وان شاء الله هنوصل للطريقه اللي احنا شغالين عليها بالملف النهائي اللي قدامنا ده. بس خلينا دلوقتي نيجي هنا في الشغل بتاعنا. لو جينا على اللير، ولازم نكون منظمين شويه في الشغل بتاعنا، هلاقي عندي لير موجود، او لو مش موجود بعمل لير جديد. طبعا عندي هنا الداي كات عندي اتقفل هنا اللي هو الخاص ب اسكو، فانا بعمل لير جديد. واللير لازم يكون تحت الداي كات عشان يظهر معايا الاماكن اللي هيكون فيها التنايات والحاجات ديت. بعد كده ان انا بسميه الارت وورك بتاعتي او بسميه الديزاين بتاعي وحسب ما انت محتاج. سميه زي ما انت محتاج تسميه بالطريقه دي. انا هشتغل عليه بالطريقه دي. بعد كده اجي هنا في الشغل بتاعي هنا واشوف عندي مكان الديزاين بتاعي اللي هنا واعمل عليه سيلكت بالطريقه ده، وبعد كده اخده كوبي. انا على اعتبار طبعا عشان اختصر الوقت انا مش هصمم عشان اختصر الوقت. بعد كده اعمل edit واعمل paste in place. تمام. طبعا مش هيكون مظبوط لان المكان غير المكان والملف غير الملف. كل اللي انا هعمله ان انا هبدا ان انا اعمل
زي نظام كده ايه تظبيط للملف بتاعي بالطريقة دي. طيب تمام. بعد كده بقى ابدا اجي على الاستديو عندي كده واعمل ريفرش كده اشوف الدنيا، اكبر كده الاقي الدنيا عندي تمام. الاقي الدنيا عندي تمام مفيش مشكله. اخش على الوضع اللي انا اشوف فيه الشغل بتاعي، بلاقي ان طبعا الشغل داكن شويه، الرؤيه داكنه شويه، لان انا المفروض اخش هنا على المشهد بتاعي وابدا اغير الاستديو بالطريقه ديت. بعد كده ابدا ان انا ادخل على الفينشنج عندي، وابدا ان انا اقول له هنا اضغط على الارقام اللي موجوده هنا ديت، وبعد كده اقول له انا عاوز الليبل او الماتيريال بتاعتي اخليها جلوسي، ازودها شويه كده. تمام. ومن رايت كليك تبدأ تحرك الشغل بتاعك او الكاميرا او البيئة بتاعتك عشان تبدأ تديك الشكل اللي انت محتاجه بالطريقة دي. اقدر اغيرها باللون الابيض برضو، لو هنا في الوان بيضة اخليه لايت بالشكل ده كده اهو. تمام. طيب ان التصميم يتعكس معاك بالطريقة ديت، فانت عندك تقدر تعدله بالشكل اللي انت محتاجه عشان تقدر تشتغل على الجنب اللي انت محتاجه. يعني انت عندك كل شكل بالطريقة دي تقدر تشتغل عشان تقدر تشتغل على الجنب اللي انت محتاجه في التصميم بتاعك. المهم ان التصميم بتاعنا بالطريقة دي تمام، ما فيش اي مشاكل خالص اهو. طيب احنا بعد ما اتأكدنا ان ركبنا الشغل صح، ما فيش اي مشاكل خالص في الشغل بتاعنا، هصغر ده شوية كده خلاص. طب احنا نبدأ نعمل ايه؟ نبدأ نكبر، يعني نظبط بقى التصميم بتاعنا عشان يكون جاهز ان احنا نرسله مثلا للمصنع او المكان اللي انت عاوزه ويكون كامل المواصفات. طيب اوكي، نرسله ازاي؟ قبل ما نرسله لازم نحط نظام المعلومات الخاصة بالتصميم. فاحنا اول حاجة بنكبر الارت بورد، يعني على حسب المقاس اللي انت محتاجه. انا شايف ان هو مثلا يكون كده بالشكل ده كده اهو. انا عامل ملف هنا، والملف ده انا هحرفكه ان شاء الله في المرفقات اللي انت شايفه ده، وهاخده كوبي عشان نتناقش فيه. انا عامل له قفله هنا، فانا هبدا ان انا اخده كوبي كنترول سي، وزي ما قلنا قبل كده ارجع هنا واعمل لير جديد، عشان اللير ده احنا اللي هنحط فيه الملف بتاعنا. كنترول في ننسخه فيه، وبعد كده اقول له سنتره في النص بالطريقه دي. طيب وبعد كده اسمي ده انفو، يعني المعلومات بتاعتي. انا بتكلم على الطريقه اللي انا شغال بيها يا جماعه. انا طبعا كل واحد له طريقته، كل واحد له شغله. انا بشرح الطريقه اللي انا شغال بيها بالنسبه للناس اللي هي مش عارفه الحاجات دي بتتعمل ازاي، فانا بشرح. طيب مبدئيا كده الملف بتاعي دي المعلومات اللي تحت. تعال نشوف ايه اللي موجود هنا. اللي موجود هنا ان المعلومات عن المنتج بتاعي، انا بكتب اسم المنتج بتاعي اللي انا شغال عليه. طبعا ليه الحاجات ديت؟ الحاجات دي لما باجي اسيف عندي الشغل بتكون مرجع ليا، بعرف ايه اللي انا كنت طالبه في البوكس ده. في حاجات كتير على حسب معلوماتك، على حسب خبرتك ما بتزيد بتزود انت الحاجات اللي موجوده دي. فانا كل اللي انا عملته حطيت ان السايز بتاعي الدبليو والاتش والال، اللي هو طبعا هو القراءه الفعليه ان تكون ال هي اللي موجوده هنا. يعني القراءه الفعليه ان انا اعمل الاتش الدبليو، وبعد كده اعمل ال اللي هو الطول او العمق بالطريقه دي، وبعد كده اعمل ال وهنا اعمل الاتش. طيب بعد كده انا قلت له ان المود بتاعي الكلر بتاعي 4 الوان. لو انت حاطط لون خاص حط لون خاص، لو انت حاطط لون واحد او لونين تقدر تحط هنا اللون او اللونين اللي انت حاططهم. بعد كده انا قلت الموديل بتاع المنتج بتاعي ده انا مسمي الموديل بتاعي لان هو اصلا موديل، انا عامل اكتر من شكل فهو له موديل. انا عامل الموديل بتاعه مثلا عشان انا اعرف الموديل بتاعي. مثلا لما المدير عندي في الشركه يقول لي انا عاوز الموديل الفلاني او يديني الكرتونه فانا عاوز الموديل الفلاني، فانا بعرف الموديل. طبعا عندي الباركود،
والباركود ده طبعا نوعين ان شاء الله ممكن نشرحهم في الفيديو ده او في فيديو تاني. الباركودات، في باركودات محليه داخل الشركه، لو انا كشركه ومنتجاتي عشان اعرف ابيعها وادخلها على برنامج الحسابات واعرف المنتجات اللي عندي كام وجايه فين والمخزون، فدي اسمها باركودات داخليه، الباركود اللي هو موجود. طيب في باركودات انترناشونال اللي هي الباركودات المنتج بتاعك عليه باركود دولي في اي حته في العالم بالباركود الدولي بتاعه، تضربه بيديك المعلومات عن المنتج بتاعك، ده اسمه باركود دولي. ده بيكون منتج جاي من الخارج تبع وكالة او تبع حاجة مثلا بالباركود بتاعها، فانت ما بتقدرش انك تغيره. اما الباركودات الداخليه دي باركوداتك انت اللي تقدر تغير فيها. طبعا ممكن واحد يقول لي طب الباركودات ده انا اللي بعملها؟ لا، هو بيديك الرقم زي ما انت شايف واحنا بندخله على برنامج باركود. دايما الباركودات اللي بتكون داخليه بتكون 128. يعني انا لو هنا دخلت على الديناميك باركود اللي نقدر نجيبه من قائمه ويندو من اسكو، نبدا نجيب هنا ديناميك باركود، اقدر من الباركود اللي عندي اختار عندي الترميز بتاعي هيكون 128 في حالة ان كان الباركود داخلي للشركة. طب لو كان الباركود خارجي، لو كان الباركود خارجي للشركة فتأكد انك لازم تدخله صح، لانه لو الارقام مش صحيحة مش هيسمع معاك الباركود هنا، لانك هتحتاج ان يكون الرقم صحيح. اما الباركود الداخلي لا، الباركود الداخلي تقدر تكتب الرقم اللي انت محتاجه. وهنتطرق للنقطه ديت يعني بعد ما نظبط الشغل بتاعنا واحنا في مرحله المراجعه، نقدر نشوف احنا بنشتغل الكلام ده ازاي. طيب بعد كده انا لو في اكتر من مصمم فانا بكتب اسمي عشان لما يجي لي الشغل ده او يكون في خطأ او يروح للشخص عشان يطبعه ولا حاجه بيعرف مين الشخص اللي صمم الشغل اللي قدامي ده او الشغل اللي قدامه ده. طيب انا هنا عملت شكل مصغر لشكل الكرتون بعد ما يتقفل، عشان الشركه او المصنع اللي هياخد يعرف ان الكرتون بيتقفل ازاي، او انا فكرتي ايه في التقفيل بتاعه، او الواجهه بتاعته هتكون ايه، او يعني يبقى خلاص ده الشكل الفاينل النهائي. فانا عملت حاجه ظريفه جدا، ان انا جيت هنا على بوكس عملته زي نظام 3 دي، وانا قلت للشخص اللي انا حطيته التصميم اللي هحط له دلوقتي مع بعض، قلت له ان انا عندي هيكون عندي الدبليو، عندي ده العرض، وعندي ده العمق، وعندي ده الارتفاع اللي هو الاتش، وانا كده كده حطيت له الارقام موجوده هنا، فهو بالتالي هيفهم انا قصدي ايه. طيب بعد كده انا حطيت هنا اللوجو بتاع المنتج بتاعي، هو مثلا اي لوجو انا حطيت. طبعا انا حط اللوجو لان انا عندي منتجات كتير فلها شعارات، فانا بحب انا اميز المنتج او الشعار هنا واقول له ان ده منتج مثلا لايم تولز. طيب هنا المواصفات الفنيه، المواصفات الفنيه زي ما انا قلت بتزيد او بتنقص على حسب ما انت محتاج. يعني انا هنا مثلا بقول له انا هيكون الصندوق بتاعي لامع او جلوسي او ميت، يعني لامع او مطفي. فانا لو انا عاوزه لامع، وطبعا في حالتنا ده انا عاوزه لامع مثلا يعني، فانا باجي على البوكس ده وبعد كده او السيركل دي الدايره، وبعد كده اقول له انا عاوزه جلوسي لامع، لو عاوزه مات انا اعلمه له مات. طيب بالتالي البول الكرتون اللي قدامك ده هيكون ابيض. طبعا لازم برضو اعلم هنا اقول له ان ده انا عاوز الاوبشن ده، الاوبشن ده منه اللون ده. طيب الكرتون ده الورق بتاعه هيكون ايه؟ هيكون كرافت ولا هيكون انا طبعا مسميه براون عشان ايه؟ بني، يعني هو متعارف ان هو بني ولا ابيض، فانا هسميه بني او ابيض. فبالتالي انا عاوزه لون ابيض عشان اطبع عليه الالوان زي ما انت شايف بالطريقه ديت، فانا بخليه ابيض. بعد كده ببدا ان انا اقول له ده طبعا illumination اللي هو ايه، الطبقه اللي بتبقى فوق، بتبقى يعني اللي هي اللي عامله زي البلاستيك اللي بتبقى فوق. بعد كده انا بقول له طبعا انا بس انا شرحتها غلط، لان طبعا هنا illumination الطبقه اللي بتكون عامله زي البلاستيك فوق البوكس. هنا ان هو بقى البوكس بتاعك اللي هو خامه البوكس هتكون لامع، او الطبقه اللي انت هتطبع عليها هتكون لامع ولا مات. طبعا لو في امبوز او ديبوز، يعني لو انت عاوز تعمل امبوز لبعض الشغل عندك زي اللوجو او الحاجات زي ديت، واحنا ان شاء الله شفناها في فيديو قبل كده في اسكو، ممكن نتطرق لها في حاجات تانية. ولو انت عاوز تعمل سبوت او يو في، سبوت يو في يعني لو انت عايز تعمل يو في اللي هو اللون اللي بيبقى عامله زي الطبقه البلاستيك اللامعه على بعض الكلام او بعض الصور اللي موجوده في التصميم، تقدر تختار. ولو انت عاوز تعمل فويل او هوت ستامب جولد او سيلفر او اي لون تاني متاح يعني، فانت بتقدر تحطه هنا. طيب
ده كان شرح مبسط. طبعا تقدر انت تضيف اي حاجة تانية انت محتاجها. الملف تكبر تصغر بقى، تزود خانات براحتك. انا دلوقتي بقول للمكان او الشركة بتاعتي او المصنع اللي انا هشتغل عليه ده شكل الصندوق، فانا بقول له بالنسبة له كده اهو. فابدأ ان انا اعمل له كده. ممكن انا مثلا اقول له خليك نغير البيئة بس معلش عشان ايه بالطريقة دي. البيئة اتغيرت ولا اتغيرت؟ تمام. انا اقول له بالطريقة دي كده الشكل ده مناسب. بعد كده اعمل له اكسبورت، ومن اكسبورت اقول له هنا اعمل لي ترانسبيرنت، وبعد كده ابدا اقول له اعمل لي اكسبورت. ممكن تخليه بي ان جي وتختار الملف بتاعك اللي انت شغال عليه، وبعد كده تسميه دي فوتو ونعمل له اكسبورت. ننتظر شوية لما يطلع الشغل بتاعنا. طيب ما ننساش طبعا احنا نعمل فايل سيف، او انك تفعل الخاصية بتاعت الاوتو سيف. احنا هنعمل سيف مفيش مشكلة، او ممكن بالمره واحنا شغالين انا هقول لك انا بستخدم ايه. فانا بفعل الخاصيه بتاعت السيف، ان هي خاصيه السيف هنا بقول له في السيتنج، بقول له اعمل لي اوتو سيف كل 10 دقائق. بس انا مش بقول له مش تعمل اوتو سيف، انا بقول له اعمل لي ريمايند مي، يعني ذكرني كل 10 دقائق ان انا اسيف. بقول له اوكي تمام. طيب انا عاوز احط الصوره اللي هنا، فابدا ان انا اجي على الشغل بتاعي من هنا، وابدا اجيب الصوره بتاعتي اللي احنا سميناها فوتو بالطريقه ديت، واحطها للشخص اللي هياخد عشان اقول له انا شغال كده وانا مظبط شغلي بالطريقه دي. طبعا الصوره عندي معمول لها لينك، انا سايبها لينك لغرض في دماغي عشان نشوفه بعدين. اوكي لحد دلوقتي انا الشغل بتاعي تمام. طيب انا دلوقتي عاوز اعمل الحد بتاع التصميم. انا لو لاحظ عندي هنا طبعا شفت التايمر هنا اشتغل، عشان بعد 10 دقائق هيديني رساله يقول لي انت شغال بقالك 10 دقائق سيف. انا لو انا عملت زوم هنا هبص الاقي معمول بليد. البليد اللي هنا يعني انا مزود التصميم عن الداي كات، فانا عاوز اقول له ان الداي كات بتاعك او القص او الداي كات هيتقص من الجزء ده. الكلام ده يتعمل ازاي؟ انا اقول لك الكلام ده يتعمل ازاي. لو احنا جينا هنا هنعمل لير، ومن اللير ده هنسميه مارك، يعني هنحط العلامات عليه. طيب بعدين طبعا انا كنت شرحت في فيديو قبل كده الادوات المستخدمه. احنا هنستخدم دلوقتي اول حاجه نعمل سيلكت على الجايد بتاعي. مش هيعمل سيلكت ليه؟ لانه معمول لوك. انا هشيل اللوك عادي واعمل سيلكت على الجايد بتاعي زي ما انت شايف اللي هو الداي كات. طيب بعد كده اعلم على مارك. من مارك وانا معلم على مارك ابدا اخش على قائمه فايل، وبعد كده اقول له سكريبت، ومن سكريبت اقول له اذر سكريبت، واخش عندي على الملف بتاعي. طبعا السكريبت ممكن تحطه في اي مكان. لو انت يعني حطيته في قائمه السكريبتات في جوه الانستريتور، كان عندك الاداه اللي هي اللي في السكريبتات براحتك. فانا بضغط عليه ضغطتين هنا، وبعد كده بقول له انا معلم على انا عامل سيلكت هنا على الداي كات بتاعي تمام الاصلي مش البليد ماشي. بعد كده بقول له شيك اول، يعني اعمل لي صح على كل الاماكن من الجنب. هو حتى عامل لك العلامات، بقول لك هعمل لك من الجنب من فوق ومن جنبين من تحت ومن الوسط. وبعد كده بقول له هو اللي اعمل اوفست، يعني اعمل زي نظام بليد 2 مللي موجودين. اقول له لا انا عايزك تقص لي على الداي كات بتاعي بالظبط عشان انا عامل اصلا بليد، واقول له هنا 0. وبعد كده ابدا اقول له بيقول لي اعمل لك بليد، قلت له مش عايز بليد. بعد كده اقول له هنا 5 مللي اللي هو طول الحاجه، طول المؤشر يعني. بقول له اعمل هنا 1 بي تي، وهشوف هيبقى كويس ولا لا. وهنا بيقول لي اللير اللي انا هحط لك عليه الشغل هو مارك. فعلا احنا معلمين عليه مارك، وممكن اختار اي لير موجود عندي، فانا بسميه احط مارك. وبعد كده ابدا اعمل اوكي. تعال نعمل زوم كده. شفت عمل على كل حاجة. ليه عمل على كل حاجة؟ عشان انا اقول لك السبب. لو احنا عملنا كنترول زد ده الداي كات اهو، كنترول جي
تمام. يعني انا دلوقتي محتاج ان انا اعمل له كنترول جي، يعني انا اعمل عليه سيلكت كده، اعمل له كنترول جي عشان كله يكون قطعه واحده، لان الاول ما كانش قطعه واحده. طيب بعد ما اعمله كده بعمل نفس الفكره تاني، انا عملت له كنترول جي، ودليل على كده ان هو دلوقتي بقى عامل سيلكت. لما اعمل سيلكت يعلم على كل حاجه قطعه واحده. طيب هو ما يتحركش معايا عشان تبقى انت عارف، بس لان الناس بتقول ما بيتحركش معايا، هو مش هيتحرك معاك لانه واخد تظبيط على ان ده الجزء واخد الاكس والواي وكل حاجه بتاعت الشاشه اللي قدامك عشان هو يقسم ويطوي الجزء ده. على العموم ان انا بخش على مارك تاني، ومن مارك ابدا اعمل نفس الخطوات ونشوف معانا ايه اللي هيحصل. واقول له نفس النظام على الكل بي تي مارك اوكي. طيب انا عملت سيلكت وكل حاجه، وبعد كده خشيت نفس النظام، عملت هنا سكريبت ديسكتوب، في المارك هنا، واقول له اوكي. تمام. طيب اشتغل معايا اهو واداني على تصميم كامل. تمام. يبقى انا دلوقتي عملت جروب للاجزاء القط والاجزاء اللي هتتعمل لها كريز في الداي قط مع بعض، وده كان لازم ضروري عشان مش يقعد يعمل لي على كل جزء من الاجزاء اللي كانت موجوده دلوقتي. طيب بعد كده بدأ يديني هنا الداي قط بتاعي. اول مره طبعا لما انا عملت اداني خطأ هنا، اول مره لما انا اشتغلت اداني خطأ فوق على الارت بورد نفسها، فانا مش محتاج على الارت بورد نفسها. انا كل اللي انا عملته اللي انا كنت لازم اعمل سيلكت على الجزء اللي انا محتاجه. تمام. طب واحد هيسالني سؤال ويقول لي اشتغل بس على الداي كات، هقول له لا، على اي حاجه حتى لو عملت مربع وتشتغل عليه عادي. طيب انا دلوقتي خفيت العلامات بتختفي عادي اهي. انا لما انظم الشغل بتاعي برتاح من ان انا مثلا اقعد ادور على اي حاجه موجوده قدامي. طيب تمام. لحد دلوقتي شغلنا جميل جدا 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 وشكله شيك واحترافي ومية مية. انا دلوقتي عاوز انظف التصميم بتاعي. هتقولي انظف التصميم بتاعي ازاي؟ انا مش فاهمك يعني ما هو نضيف قدامي وتمام مية مية اهو. لا، احنا احيانا بعض واحنا بنيجي نصمم او نشتغل احيانا بنعمل جروب لحاجات مع بعض بتكون فاضيه. يعني انا كتبت التكست اللي موجود ده وبعد كده مسحت او الجهاز وقف معايا، انا دلوقتي التكست موجود بس انا مش شايفه. لو انا عاوز اشوف التكست اللي موجود، شوف انا عملت سيلكت موجود. لو انا عاوز اشوف ايه الحاجات اللي موجوده، فانا باجي على قائمه فيو واقول له اوت لاين. اوت لاين هنا بيبدا يقول لي ان في تكست موجود اهو، وبعض الحاجات اللي هتبقى موجوده زي نقط زياده في التصميم، حاجات معمول لها مثلا جروب اكتر من يعني بعض الحاجات اللي هنشوفها دلوقتي. طيب نشوفها ازاي الحاجات ديت، هتروح معانا ازاي؟ تعالى لو احنا رجعنا تاني كده ونقول له عايزين نشوف الرؤيه بتاعتي. انا عندي في السيوت جرافيك وعندي الاداه الجميله ديت اللي هي عامله زي الزائد، اللي هي عامله زي بمعنى صح اللزقه بتاعت الاصابه، اللي هو يعني انت المنتج بتاعك عنده اصابه وهو اللي هو اسمه فيكتور فيرست او فيرست، اللي هو بمعنى صح بيعمل لك شيك وصيانه للشغل بتاعك. طيب انا ممكن عندي طريقه. اول حاجه ان انا اعمل له شيك دوكومنت على طول بالطريقه ديت، فبيبدا ان هو يقول لي زي ما انت شايف قدامك كده حاجات اللي هو لقاها. هو بيقول لك انت عندك 10 نقط انت مش محتاجها، بيقول لك ان انت عندك امبي تكست باس اللي هو واحد اللي احنا كتبناه وموجود هنا اهو، وعندك جروبات معموله 5 انت مش محتاجهم، وعندك سيمبل انت مش محتاجه، وعندك باس معمول له كومباوند انت مش محتاجه، محتاج في حاجات تانية. فانا بقول له فيكس اول، او انا اختار اللي عاوز اعمل له فيكس سيلكت براحتك. انا بقول له فيكس اول بالطريقه ديت، وبعد كده اعمل شيك تاني واعمل فيكس اول. طيب انا ممكن اعمل ايه تاني؟ ممكن هنا اقول له احدد، يعني ممكن هو بيقول لي دي الحاجات اللي هو بيعمل عليها شيك، ممكن انا لا اعمل له كونفيجر، وبعد كده ابدا ان انا اختار. اقول له والله انا عايزك لما تعمل شيك اعمل لي ريموف للدوبليكيت ارت، اعمل لي ريموف للسواتشز اللي هي اللي انا ما بستخدمهاش، لو في لون جديد يعني او الوان موجوده غير اللي موجوده في التصميم احذفها لي مثلا يعني، او حاجات تانية من الحاجات ديت انت ممكن تعمل لها شيك وتشوف ايه اللي موجود هنا. طيب هل معنى ذلك ان الفونت اللي انا اشتغلت عليه فعلا اتحذف؟ لو انا عملت سيلكت في الجزء اللي احنا عملناه مفيش حاجه موجوده، والملف اللي عندي نضيف وتمام مفيهوش اي حاجه خالص مشاكل.
ارجع دي تاني مكانها كده بالطريقه دي. طيب لحد دلوقتي انا الشغل بتاعي تمام. لو انا لاحظ عندي هنا في الالوان اللي موجوده مش هلاقي اي الوان من اللي موجوده مش لها اي دور او استخدام. تمام. طب هتقول لي ما انت في حاجات هنا انت معلم عليها مش موجوده هنا. لا، هو ده التصميم بتاعك، اما الحاجات اللي بتكون هنا في سواتش انت اصلا ناشئها. طيب انت هتقول لي في الوان موجوده هنا، الالوان اللي عليها الحاجات اللي موجوده دي الالوان المستخدمه في الدايكت، اللي هي الاحمر والاسود، دوت الوان اساسيه، وبالتالي هو عامل لهم سبوت كلر، فمش هتلاقي عندك في السواتش يعني خالص الا الالوان الابيض والاسف الاحمر والاسود اللي هم اصلا مستخدمين من قبل اسكو عشان يقدر يعمل لك الدايكت. طيب لحد دلوقتي كده احنا الشغل بتاعنا تمام، مفيش طبعا ده التذكير ان هو بيقول لي سيف، انا بقول له اوكي حاضر هسيف، اقول له كنترول اس عشان لو انا نسيت في الشغل ولا حاجه. طيب لحد دلوقتي الشغل بتاعي تمام، مفيش اي مشاكل خالص. تعالوا نشوف عندنا الوان خاصه او حاجات مثلا، او الشغل ده فعلا كله موجود يعني ار جي بي اسف سيم واي كي. فانت عندك طريقتين، يا اما هنا تيجي على الاوبشن اللي موجود اللي هو سيبريشن بريفيو اللي موجود اصلا في الويندو، الموجود اصلا في الستريتور، وبعد كده بتعمل له اوفر برنت، وبتبدا من اوفر برنت تبدا ان انت تقول له هنا. هو ده هنا بقول لك ايه، بقول لك انا هشوف السبوت كلر، فانا بقول له لا شيل السبوت كلر، مش توريني السبوت كلر، او ممكن اقول له اوكي شيل احطه هنا، وبعد كده احذف السبوت كلر اللي عندي اللي هم القط والكريز بتوع اسكو، مش محتاجهم. انا دلوقتي محتاج ان ده اللي عندي الاربع الوان اللي انا شغال عليهم. ابدا اعمل شيك. لو انا شلت الاسود بالطريقه ديت فمش هلاحظ اي حاجه، لا هلاحظ ان الالوان خفت اهي. لو انا حطيت الاسود شلت الاصفر بالطريقه دي، ممكن انا احذف زي ما انت شايف، يبقى ده الاصفر ده الاسود لوحده ماشي. بعد كده ابدا ده الاصفر، ممكن اشيل الاسود فده الاصفر، وده الماجنتا وده السيان. تمام تمام. طيب انا عندي دايما الابيض. تعالوا بس نشيل الاوفر برين، او هوريكم بطريقه تانية. الطريقه التانية اللي هي في استيوت جرافيك، ان انا بخش على قائمه فيو، بعد كده ببدا ان انا اجيب هنا الشغل بتاعي اللي هو الخاص بالاوتبوت بريفيو اللي هو انك كويست ديت. بتبدا انك تجيب اوفر برنت بريفيو بالشكل ده. هنا في ميزه جميله جدا جدا جدا. طبعا انا بس عاوز اوضح على حاجه، عشان بس انا شخص مش بروفيشنال في شغل ما بعد الطباعة. يعني عشان بس اوضح حاجة، انا راجل بنقل خبرة في حالات انا اشتغلت عليها وفاهمها وعارفها، بس في حاجات تانية في ناس ادرى مني فيها، فانا بحب اشرح الحاجة اللي انا يعني على علم بيها بعض الوقت يعني. فالناس اللي عندها خبرة وانا قلت حاجة غلط في التصميم يا ريت، او في الفيديو يعني، يا ريت تصححها وتقول هي كده عشان الكل يستفاد حتى انا استفاد. فدلوقتي انا اللي انا هنا موجود عندي الاوفر برنت اريا كلر والاوفر برنت وايت كلر. لو انت عامل اللي انا فاهمه وعارفه ان دايما اللون الابيض ما بيتعملوش اوفر برنت. طيب لو انت عامل للون ابيض هنا اوفر برنت، وانت عاوز تعرف اي جزء من اللون الابيض اللي موجود في التصميم هو اللي معمول له اوفر برنت. طيب هنا بقى يجي دور الاوتبوت بريفيو، ان انا دلوقتي اي حاجه معمول لها من اللون الابيض معمول اوفر برنت هيبقى لونه لبني، اي حاجه معمول لها اوفر برنت للون اللي هو الاسود يعني هيعمل له باللون الاحمر. طب تعال نشوف الكلام ده فعلا صحيح ولا لا. تعال انا اقول لك ايه موضوع الاوفر برنت ده اصلا. لو انا جيت على قائمه ويندو وجيت هنا على حاجه اسمها اتريبيوتس، وجيت هنا من اتريبيوتس بصيت هنا كده لقيت اوفر برنت فيل حاجه على اي لون ابيض، وليكن عندي اللون الابيض اللي هو ده اللي هو ال 12 والفولت، وبدات عملت له اوفر برنت وقلت له اوكي، عمل لي علامه تعجب. العلامه التعجب ده انا مش شايفها لان انا كده كده قافل القائمه ديت، فانا مش عارف هو اتعمل له ليه اتعمل له اوفر برنت ولا لا. هنا يجي دور الاداه اللي هي خاصه ب باستيوت، ان انا اقدر ان انا اقول له الاوفر برنت هنا وريني كده الاوفر برنت، فببدا ان انا اشوف ايه اللي حصل. عمل لي لون ازرق على ال 12 فولت، خدت بالك ال 12 فولت اللي قدامي بقى لونها ازرق بالطريقه دي، بالتالي هو عامل لي سيلكت هنا. تعال شوف هنا تحت، هو اللون الاحمر اللي موجود ده على الكلام، طبعا ده مش هيطبع
يعني اللي تحت ده مش هيطبع، بس هو عمل لي على كل الاسود اللي موجود هنا او كل الحاجات اللي موجوده هنا، قال لي ان الحاجات دي كلها معمول لها، مش معمول لها اوفر برنت، اللي هي اللون الاسود مش معمول لها اوفر برنت. تعال نعمل زوم. طبعا هنا الزوم واضح اهو ان هي ده الازرق. طب تعالى نثبت كده وجهه نظرنا، نشوف فعلا هي وجهه نظرنا صحيحه ولا لا. اول حاجه هنبدا نعمل ده، نشيل ده، نعمل له اوفر برنت، ونبدا نشيل الاوفر برنت من هنا. اقول له اوكي. بعد كده ابدا ارجع لل 12 اللي انا عملتها واعلم عليهم كده، وارجع تاني لقائمه ويندو واقول له اتريبيوتس هنا، وابدا ان انا احذف الاوفر برنت فيشيل العلامه اللي موجوده هنا، فتمام. طيب تعالى بقى عشان نعمل تيست تاني، نشوف اللون الاسود ده، اللون الاسود ده اللي انا عملت عليه سيلكت معمول له هنا اوفر برنت، تمام. طيب اي لون اسود هنا موجود المفروض يتعمل له اوفر برنت، خلاص تمام. يبقى انا كل الالوان السوداء اللي عندي معموله اوفر برنت. لو انا جيت هنا على قائمه ويندو وقلت له قائمه فيو، وبعد كده قلت له وريني الكلر، فانا لو حركت كده بالاتجاهات عشان اشوف بس، لقيت ان ال 12 هنا اختفت الصح بتاعتها، تمام. بعد كده ابدا ارجع تاني اشوف موضوع الاوفر برنت عندي ايه وضعه. طيب ده كله معمول له اوفر برنت، بس اللي مش معمول له اوفر برنت اللي هو الفاكيوم والحاجات دي كلها الموجوده دي. طب نثبت الموضوع ده ازاي؟ هقول له دان، وبعد كده ابدا. تعال نشوف كده، ده لو انا علمت له سيلكت مش معمول له اوفر برنت، فبالتالي انك تضطر ممكن تعمل له اوفر برنت. بس انا قلت الحاجات دي مش هتطبع اصلا، انا بتكلم لو كانت على التصميم. يبقى انا دلوقتي برجع تاني وابدا اقول له طيب انا عاوز اعمل سيبريشن للالوان. ببدا ان انا اخش من قائمه، اقول له هنا كويك سيبريشن. طيب هنا بحذف الدايكات اللي موجود ده، بعد كده بيظهر عندي الالوان اللي موجوده هنا، تمام. طيب بعد كده انا ممكن اقول له كويك، فبيبدا اعمل له ضن. يعني هو هيعمل لي دلوقتي، هينسخ لي نسخه من التصميم بتاعي ويفتحها لي في مكان تاني عشان ابدا ان انا اشتغل عليها. انا مش محتاج دي لان دي القديم. طيب المفروض ان هو يعمل لي نسخة، بس خلينا نشوف الليرات هنا. المفروض ان هو يعمل لي نسخة. خلينا نجرب تاني كده مع بعض. ايوه مثلا اقول له ماشي جنريت. طيب هو لما يعمل لي جنريت هيبدا ان هو يعمل لي كوبي من النسخه بتاعتي اللي انا شغال عليها، مش هيشتغل على نفس النسخه، هيعمل لي كوبي من النسخه اللي انا شغال عليها، وبالتالي هيبدا يعمل لي في عمليه فصل الالوان للالوان الاربعه اللي موجوده. تعالى بقى بص هنا ايه اللي حصل. حط لي الالوان وحط لي كل حاجه. تعالى نبدا نشوف. نصبر شويه كده. ده اللير. ايوه بص، هو عمل لوك. احنا هنشيل اللوك اللي هنا. تعالى بص كده نشوف. نفتح اللير اهو، كبر اللير كده شويه. عمل لي هنا الالوان زي ما انت شايف. لو انا ده نبدا بس نقفل ده كده كله. ده عندي نبدا نظهر ده، نخفي ده جزء الطباعه. ده جزء الطباعه اهو مش محتاجينه. بعد كده الداي كات مش محتاجينه، الكليز مش محتاجينه. طيب خلينا بس نجيب التصميم. هو بيبقى تقيل شويه لانه طبعا المفروض احنا ممكن نقدر نعمل الكلام ده على الارت برو. على العموم هو كده الاربع الوان موجودين. انا كل اللي هعمله ان انا هقفل كل ده كله وابدا ان انا اجيب اللون الاسود بس، فهيظهر لي اللون الاسود زي ما انت شايف، فاقدر اعمل له سيف. بعد كده ابدا احط الاصفر واشيل الاسود، وبعد كده يبدا يظهر لي زي ما انت شايف، اعمل له سيف. ونفس الفكره عندي هنا الماجنتا، وبعد كده احذفه عندي السيان. تمام كده انا فرست الالوان اللي موجوده.
بعد كده بعمل اقفل ده، خلاص انا مش محتاجه، بس انا بوريك ان احنا نقدر مثلا نستخدم الاستيوتي جرافيك في ايه. الخلفيه البيضاء اللي هتظهر لك ديت وهتبدا تعمل لك ان انت مش هتحرك معاك اداه الزوم، تقدر من قائمه ويندو او من قائمه الفيو بعد كده تقول له تشيل اوفر برنت بريفيو ديت، هتبدا تتحرك معاك عادي مفيش اي مشاكل. تمام لحد دلوقتي تمام. القائمه بتاعت الاوفر برنت فيل ديت مهمه يعني ان احنا نشتغل عليها. طيب بعد كده برضو اعمل تشيك تاني كده ما اشوف اي حاجه جت، ما فيش اي حاجه جت، الشغل كده تمام. اللير عندي متظبط، الضيقات العلامات المارك الانفو الارت وورك بتاعتي سليمه تمام، ما فيش اي مشاكل معايا. طيب